شايف هالمناظر؟ لولاي بعمرك ما كنت حتشوفها. اعتبر حالك طالع رحلة. ركبت شي تلفريك بحياتك؟ هي راكب تلفريك فوق الشام. يعني عم بيسألك انت مرضك بيأثر على المخ شيء؟ حتى علمي لا. شايف هالمحضر هذا؟ اكيد في حدا حاطط عينه عليه، مشان هيك واقف ما عم يعمروه. معناته ما بيأثر، لانه هي اول مرة بتحكيني وانت مو معصب. ابو رسول شو بدنا ننزل هلا؟ بسيطة، طلع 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 على هذاك السطح، اكيد عم يعمروا مخالفة ورا لافتة الشعارات اللي حاطينها. وين كنا؟ سألتك كيف بدنا ننزل؟ كيف بدنا ننزل؟ بس ما حكيت لي جاي على بالك تجرب مروحة.